السلام عليكم خواتاتي، كي راكو دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي راهم معز عليكم؟ كاع لاباس الحمد لله يا ربي. اليوم حطيت على الفيديو وبغيت حتى على صمت وبغيت حتى من بعد ونوضح. مشيت درت روتين انا وواحد الصديقه تاوعي، نقول لهم ربي يحفظكم ان شاء الله وربي يخليكم وليداتكم وربي يخليكم معز عليكم ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هنا مشينا نديروا خبزه الكانون، يعني هذه تقاليد من الصحراء انهم يديروا خبزه في الكانون. هذه هنا كنا نخدموا لاصوص ديك هي اللحم، وقطعنا البصله والزروديه وبطاطا باش نردوها على النار الطيب. وهنا قطعنا البصله ودرنا فيها كامل لي زيبيس والحار باش نديروا هذيك الخبزه. كما راكم تشوفوا هي انا راهي تحرك فيها الصراحه. هما في زوج راهم يخدموا انا صور. هيا هنا راهي تخلط فيها مليح، دير فيها كامل لي زيبيس الحار الطوماطيش البصل وتخلطها مليح. هنا الصراحه جبنا العجينه كانت واجده، يعني كانت عجنتها كامل. هنا راهي تفتح في الخبزه. ودير فيها البصله. صراحه انا هاد الخبزه اتحمقني زعما كما نقولوا من عشاق هاد الخبزه، تجي زوينه وبزاف هكا نحكي لهم عليها ونقول لهم الخبزه طيب زعما تحت الرمل وزعما هكا في الكانون كامل. كاين اللي يقول لك كيس زعما طيب في الرمل وكيش، هي كلشي غادي تشوفوه. هيا هنايا تلمت فيها. هي كاين اللي يدير في كما نقولوا حنا، كاين اللي يدير طبقه على طبقه، هي هنا تلمدها نيشان. هيا هنا هيا كانت دايره النار. هنا يديروا النار كي تطفى هذيك النار وطيح الجمر، يحيدوا هذيك الجمر ويخلوه غير رمله ويرميوها في الرمله، ومن بعد يردوا عليها هذاك الجمر. هيا انا تحيد في داك الجمر. هنا الدجاج ثاني كان مدغمر، دغمرناه كامل ودرناه في هذا الاخر باش نديروه ثاني هو تحت الجمر يطيب. وانا راه تلوي فيه الصراحه جات فنه، وان شاء الله نتمنى نعاودوها ان شاء الله. من هذا المنبر نقول للصديقه تاعي نقول ان شاء الله نعاودوها مره اخرى، وعلاش لا. هيا اشواق هنا يا سيدي، اشواق ما كندير في اختبارات كان خاصتها خارجه كيما هاك. الله يوفق كاع الجميع يا ربي، وليداتكم ان شاء الله وخياتكم، واللي عندها كاع شي واحد يقرا ربي ينجحو ان شاء الله. هنا هذه النار نتاع الدجاج ثاني هي درنا فيها شي حفره، ومن بعدها درنا الدجاج ودرنا عليه الجمر. هنايا الخبز كان طاب، هيا نحات عليه الجمر. هنا والله ما نقول لكم، هنا التصوير كان تالف لي، ما على باليش لا هنا مين كنا نديروا فيها وتخلطت لي ولا مين كنا نحيو فيها. بصح نورمالمون هنا من طابت ونحيناها حيدت عليها الجمر وكامل، نخطر حنا نعاود نحيو هنا هذاك الدجاج ثاني هو دا واحد 45 دقيقه. هنايا نخرجوا في الدجاج. هنا الخبزه كي طابت ونحيناها، هذه هي المهمه، هذه هي نتاع اللي تغسلي الخبزه بالماء كما راكم تشوفوا، تغسليها وما يصرى لها والو، يعني عاديه نورمال ما فيها حتى شيء. هنايا بهذه نقد نقول لاختي كي نقولها بلي نغسل الخبزه تقول لي ما كاش منها هذه. انا نقول لك اليوم بالدليل، ها هي الخبزه راهي تغسل فيها يعني عادي نورمال. هيا انا غسلتها ودير لها شويه حد الزيت، تعاود تولي تقلبها وتغسلها على الجهه الاخرى.
سبحان الله، يا كل بلاد والتقاليد تاعها والعادات. سبحان الله. سمحوني خواتاتي. هيا انايا نورمالمون كملت لها الغسيل. صراحه درنا زوج، زعما ما كبرتهاش هي بزاف، درنا زوج. غسلتها ولات هي دارت لها الزيت، وهاي هنا حيدتها على جهه باش تغسل الاخرى. هنايا كنا نقطعوا. صراحه انا تعجبني ناكلها هاك كيما هكا، يعني ما نديرلهاش لاصوص، ما نحوس لا على لاصوص ولا على اللحم كيما راها ناكلها. اصلا هي فيها واحد البنه ديال اللحم، يعني الله يبارك. وهاد الخبزه الصراحه يعرفوا لها غير ناس الصحراء، يعني لو كان حنا حتى نجو نجربوها ولا هي زعما يعرفوا لها غير ناس الصحراء. هنايا كنا قطعنا وسقينا هنا الصراحه راجلي وهكا كما نقولوا راجلي وراجل الصديقات تاوعي يبغوها بلاصوص، طيبنا لهم انا لاصوص باللحم ورانا سقي، وهي صاحبتي راه تسقي لهم. هنا نسينا المعلقه نتاع اللي نسقيو بها، هذيك المعلقه. خدمنا غير بهذه المعلقه معليش، المهم سلكنا ريسالنا. اشفاقه هي معايا تضحك. عجبها الحال. انا يدي هنا اللحم، احنا طاح شويه اللحم. انا درنا ديك الدجاجه، درناها لهم، سقينا ديك الخبزه ودرنا فوقها الدجاجه، واللي زدناهم اللحم. ياكلوها بالصحه والراحه ان شاء الله. الصراحه خواتاتي والله لا كتخصنا هاد الخرجه، يعني ماشي مفروض الانسان يخرج خرجه كما نقولوا حنا، قادر غير بشويه هكا كما قال لك زعما حاجه بسيطه تخرجي من ديك الدار وديفولي شويه. والله العظيم الدار عاوتاني هي بزاف. وكان عيد المراه، نقول لكم كل عام وانتم بخير، وكل عام وان شاء الله المراه الجزائريه بخير ان شاء الله، تشوف روحها والله يبارك يا ربي. اللي ما عندهاش الوليدات ربي يعطيها، واللي كما نقولوا عندها وليداتها ربي يعينهم عليها. كانت هذه هي النهايه تاع الفيديو. ونقول لصديقاتي ربي ينوركم ان شاء الله ويحفظكم وخليتكم على خير، وبسلام عليكم.